السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ارتأيت هذا المرة باش نقدم هذا الفيديو للمتابعين، باش نتكلم بحكم هذا الوباء اللي راه يعني واقع معاش عندنا في الجزائر، ونطلب ربي إن شاء الله أنه يرفع علينا هذا البلاء. نتحدث على زوج نقاط مهمة فيما يخص هذا الفيروس، فيروس الكورونا. النقطة الأولى اللي حبيت نتكلم عليها هي نقطة يعني تدابير الوقاية فيما يخص استعمال هذه المواد التي تسمى بالمواد المنظفة ولا لي ماتيير هادو لا سوليسيون هيدروالكوليك ديزانفيكتونت اللي موجودة عندنا عند الصيادلة واللي راهم يبيعوا فيها والناس تستعمل فيها. حبيت نبين أمر مهم، أن هذه المواد خاصة هذا اللوجال هذا هو في الحقيقة ما يعوضش غسل اليدين بالماء والصابون. أحسن طريقة لتنظيف pour éliminer les virus et les bactéries هي عملية غسل اليدين بالماء والصابون. هذه أحسن وسيلة. في حال إذا ما تعذر وجود هذا اللوجال الماء عفوا، في حال ما تعذر وجود هذا الماء باش نغسلوا يدينا بالماء والصابون، يقدر الإنسان بحكم أنه اون ديبلاسمون ولا يكون في موضع فيه يعني إمكانية وجود الفيروس ولا إمكانية انتشاره أو إلى غير ذلك، فيقدر الإنسان يستعمل هذا المحلول، هذه المادة هذه اللي تسمى لو جيل دو سوليسيون هيدروالكوليك، ولكن عندها شروط. والشروط تاعها الأولى هو أن لو جيل الإنسان يشوف لا كومبوزيسيون تاعو، لازم يكون لو دوغري الكوليك يكون 70 درجة، ما يكونش تحت 70 وما يكونش فوق 70 كثير، وإلا ما يكونش عنده مفعول جيد باش بور ديزانفيكتي، يعني النظافة من هذا الفيروس. ولهذا فإن الإنسان ما يعتبرش هذا الجل كوسيلة لغسل اليدين، لا، هي ماهيش وسيلة لغسل اليدين، لأن حتى حاجة ما تعوض الماء والصابون، ولكن هي وسيلة في حال لما تعذر ما كاش الماء نستعملوها. ما ننساش باللي هذا الجل فيه مواد حافظة، فيه مواد معطرة اصطناعية، فيه كاين اللي فيهم دي كولورون دونك ملونات، فيه كما هذا الجل، هذا النوع من الجل فيه حتى بعض الأمور الداخل اللي ديكوراتيف، جو بونس سي دي بايات ولا مانيش عارف واش كاين داخل، ما عرفناش باسكو لا كومبوزيسيون اي تالمون تري ما تبانش كو ما نقدروش، عندنا صعوبة باش نقراوها. فلهذا فكاين انواع من الجل، لازم الانسان يختار الجل يكون لا كومبوزيسيون تاعو تكون دون لي نورم كي ريبون او نورم دو جيل هيدروالكوليك اللي توجدوها في موجودة في صفحة المنظمة العالمية للصحة. ولكن نبه الأمر مهم، هو الأمر هذا هو الإنسان كي يستعمل الجل هذاك، وهاو بالك يستعملوه بطريقة متكررة، فتكون اون اكيميلاسيون دي برودوي كي يتبخر هذاك الالكول والكحول هذاك والالكول يتبخر بصفة طبيعية، يقعدوا هذوك المواد الحافظة وهذاك لو كاربومير هذاك اللي يدير لو جل هذاك يقعد كوم اون كول شغل لصقة في اليدين، واللي تقدر تكون تجلب الأوساخ وتجلب. ولهذا الإنسان مباشرة في أول فرصة يكون الماء والصابون يغسل يديه وما يلمسش الأطعمة ويأكل الأطعمة، يتناول هذه الأطعمة مباشرة بلا غسل يدين بلو جل. هذا يمكن يشكل خطر على الصحة تاعو، بفعل أنه يبتلع كل يوم لو جل هذاك والمواد يقدر يكون مشكل للصحة تاعو. ولهذا أنا ننصح باش الإنسان يستعملو باش ما يواسيش اليدين تاعو
ولكن يغسل الجلد. كاين طريقه واحده اخرى اللي انا نشوفها خير احسن من هذا لو جيل كي تكون متوفره عندكم، هي طريقه هذو لي لانجات هذوما، لي لانجات هيدرو الكوليك فيهم سوليسيون هيدرو الكوليك اللي الانسان يقدر يستعملها ويمسح بها اليدين. دونك افيك يا ان ايفي ميكانيك، دونك اون انليف لي فيروس اي لي بكتيري ولا لي ميكروب، اون لي انليف بهذه الطريقه، لان موجود دونك هذيك لا سوليسيون هيدروالكوليك سو فورم ليكيد وما فيها حتى ماده معاها، ماده حافظه او ماده ملونه او ان بارفان، دونك عطر اصطناعي. دونك امكانيه حدوث الحساسيه تكون قليله بهذه المواد، لانها ما كاينش المواد الحافظه وما كاين غير الماء والكحول، وهذا هو المطلوب باش تكون لاكتيفيتي والاكسيون دونك ديزانفيكتونت تكون اوبتيمال. بهذا كيكون اونيكمون l'alcool et l'eau, donc hydroalcoolique à 70 degrés, تكون l'activité optimale. ويمكن الانسان بهذه لي لانجات اذا في حال ما استعملها وتكون فيها غير ماده الكحول والماء، دونك لا سوليسيون هيدروالكوليك كي تنشف وتتبخر الكحول وكلش، الانسان في اذا كان مضطر باش يتناول الاطعمه فهو اقل مشكل واقل خطوره من الجهل، صدير يقدر يتناول الاطعمه ولو ما كانش الماء، يعني ما غسلش يديه، فهذا ما يشكلش خطر كيما لو جيل هيدروالكوليك. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه اللي حبيت نتحدث لكم عليها هي الدواء الممكن لهذا الفيروس. الكورونا فيروس هذا هو يشبه الى حد بعيد الفيروسات اللي سبقت تاع الانفلونزا تاع الاتش 1 ان اذا تذكرتم في واحد الوقت. دونك الاتش 1 وفيروسات مثل الكورونا فيروس هي، ولكن الكورونا فيروس هذا بالنسبه للفيروسات الاخرى هو يقدر يشكل خطر اذا نزل لي بومون، دونك او نيفو دي رئتين، بحيث يقدر يكون فيبروز بولمونير. بالنسبه لبعض الاشخاص اللي يكونوا مسنين، يمكن بعض الاشخاص اللي ماشي مسنين يكونوا دي جون ils peuvent avoir des conséquences un peu fatales في حاله ما اذا كان هذا الشخص يكون مدخن. وهنا نعطيكم معلومه بلي هذيك القائمه تاع في القائمه تاع الموتى في الصين اللي توفوا بسبب هذا الكورونا فيروس، الاكثريه هما كانوا اشخاص مسنين، وفي المسنين هذوك الاكثريه منهم كانوا مدخنين دي فيمور، دونك ما كانش عندهم القوه في الرئات تاعهم باش يقاوموا لا فيبروز بولمونير، ولهذا صارت الوفاه تاعهم. ولهذا انا ننصح الناس باش دونك باش يقوموا بالتدابير الوقائيه كما قال دونك في القانون، وكما راهم لي ريكومونداسيون اللي رانا نشوفوا فيهم ورانا نسمعوا فيهم باش ما يكونوش عمليه انتشار الفيروس. باش الانسان يقعد في الدار ولا يحترم كي يخرج باش يقدر حاجه، يحترم المسافه الامنيه ويقوم بغسل اليدين. والتدابير هذه تاع الوقايه لازم الانسان يحترمها، لان الفيروس فعلا يقدر يشكل خطوره بالنسبه لبعض الاشخاص. ولكن هل هذا معناتها ما كاش دواء لهذا الفيروس؟ لا، الدواء كاين، والعلاج والشفاء من هذا المرض ممكن جدا. وحنا الحمد لله في العقيده تاعنا الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لكل داء دواء، وجاهله علمه من علمه وجاهله من جاهله، او كما في الحديث معنى الحديث. المهم ان حنايا في العقيده تاعنا الدواء لكل داء دواء. والدواء هذه الخطره حبيت نتحدث لكم على دواء
للكورونا هذا اللي اكتشفته بعض الخبراء، اكتشفوه مده 2010 ملي بداو هاد الانفلونزا وهاد الفيروسات بداو commencent à muter, etc. Donc, ils commencent à avoir des mutations de ces virus de plus en plus virulents. بداو يبحثوا وينتبهوا لهاد الفيروسات ويبحثوا في الطبيعة عن مواد اللي تقدر تقاوم هذا الفيروس. ومن المواد ومن النبات اللي يقدر يقاوم هذا الفيروس نتحدث لكم اليوم على نبتة معروفة واللي بعض الخبراء قاموا بدراسات. الدراسة هذه معروفة بداوها من 2010 وقد قام التحيين تاعها. Donc l'actualisation de cette étude a été faite en 2018 par un laboratoire qui est connu, un laboratoire international اللي متخصص في الأدوية دونك النباتية en phytothérapie. وهذا النبتة هي لو سيبري. لو سيبري هذا اللي موجود في البحر الأبيض المتوسط ومعروف، واللي هو شجرة تقدر تلحق في الطول تاعها 20 متر. لو سيبري ولا البستان معروف في بلادنا يسميوه البستان، في بعض البلدان اخرى يسميوه السرو، والاسماوات هذه هي اللي معروفه. قالوا لي بلي كاين بعض الاخوه قالوا لي بلي كان يسميوه العرعار في بعض الاماكن، هذه مانيش متاكد منها. اللي متاكد منه هو ان هذا يسميوه البستان، وبالفرنسيه سي لو سيبري، وباللغه اللاتينيه هو الكوبريسوس. دونك الكوبريسوس اللي هو معروف بهاد لي نوا دو سيبري، وهادو هما اللي يستعملوهم. لي نوا هادوما فيهم مواد دي برينسيپ اكتيف، مواد جد كي اون اكتيفيتي معروفه، هما لي طانان اي لو لوكو اونتوسيان. لي لوكو اونتوسيان هادوما ولي طانان يسمحوا باش تكون عندنا اون اكتيفيتي اونتي فيرال اللي قام المخابر هادو قاموا بالدراسه تاعها وخلصوا الى ان هذا الكوبريسوس سيمبر فيرنس يقدر يقاوم الفيروسات، جميع انواع الفيروسات، وخاصه هو الفيروس اللي يقاومه هو فيروس الكورونا. بحيث الدراسه دي موجوده تقدروا تسيبوها في الانترنت تبحثوا عليها، ونقدروا اللي يحب يعرف المزيد نقدر يتصل بيا ونعطي له هاد الدراسه ولا الدراسات اللي اندارت في هذا المجال، بحيث ان هذا المستخلص تاع هذه النبته اللي هو غني بالمواد، مواد اللي تسمى لي طانان ومواد لي لوكو انتوسيان اللي عندهم فعاليه كبيره ضد فيروس الكورونا، بحيث اننا في المنزل نقدروا نتناولوا هذه الماده بطريقه بسيطه ونستعملوها. لا كونسونطراسيون تاع المفيده واللي عندها فعاليه هي 40%، اي نحكموا 40 غرام تاع الكوبريسوس، دونك تاع لي نوا هذوما نهرسوهم مليح، نديروهم في الماء يغليو مده 15 ولا 20 دقيقه. سي اون ديكوكسيون، هذه هي نديرو اون ديكوكسيون. هذيك لا ديكوكسيون نخلوها تبرد ونديرو بعد نقولوا العسل ولا، ونقدروا نشربوها كوم اون تيزان مرتين في النهار مده 10 أو 15 يوم ماكسيموم. تسمى 15 يوم كأقصى حد، وهي 10 أيام، اون كور تاع 10 جور كل شهر، 10 أيام في كل شهر. فهي بالإضافة أنها مفيدة للكورونا فيروس، فهي مفيدة لجميع أنواع الإنفلونزا، مفيدة كذلك للبواسير، فهي معروفة. فالإغريق زمان يعرفوها بأنها نبتة مفيدة للبواسير، كما أنها مفيدة لبعض أنواع الهيموراجي. دونك عندما تكون هيموراجي فهذه النبتة مفيدة جدا في الهيموراجي، كما أنها تستعمل في بعض الأحيان للأطفال الذين حاشاكم يتبولون في
في الفراش. فهذه يستعملوها دونك لينوريزي، سكون ابل لينوريزي، وتبول في الليل كل حاجه في الفراش. بعض الاطفال نقدروا نعطوا لهم هذه النبته وتقدر تمد نتائج مرضيه. هذا نشكركم على المتابعه تاع هذه المداخله، وان شاء الله نتمنى تكون فادتكم، وان شاء الله نتلاقاو في حصص اخرى باش نتكلموا على مواضيع فيما يخص النبات، الطب النباتي والطب التغذيه. والسلام عليكم.